شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة لحام دواسة قدم موديل 308. ماكينة سهلة في الاستخدام، تستخدم كهرباء المنزل 220 فولت. ماكينة بتلحم جميع أنواع الخامات زي خامة البولاميد، خامة ميكس باب، وخامة بيست، وخامة ميتالايز والبرلايز. هنعمل تجربة النهاردة على كيس فلفل أسود في خامة بولاميد. نشرح الماكينة. عندنا هنا ده زرار التايمر، ده التايمر بتاع اللحام، بنظبط بكرة التايمر على حسب ما احنا عاوزين وقت اللحام، بيكون بناء على نوع الخامة وسمكها. عندنا ده الفيوز بيحمي الماكينة ما يتغير في التيار. ده مفتاح تشغيله اون واوف. دي لمبة بيان الباور، دي لمبة بيان الهيتر. لمبة بيان الهيتر بتنور لما تدوس على الدواسة. أول ما تفصل كده بتكون تمت عملية اللحام. عندنا ده حامل بنحط عليه المنتج بتاعنا، نعليه ونوطيه من خلال رجلاش يمين وشمال بناء على طول الكيس. المسافة بين الفكين نظبطها من هنا سواء هنقلل أو نزود. عندنا الماكينة عرض فوق اللحام فيها 65 سنتي، في إصدار عرض فوق 45 سنتي، وفي إصدار عرض فوق 35 سنتي. الماكينة بإصداراتها المختلفة والخامات بالكميات والأبعاد المطلوبة متوفرة في شركة المهندس منسي. هنعمل تجربة دلوقتي على كيس فلفل أسود. فلفل أسود حصى، نحط الكيس بين الفكين كده، ندوس على الدواسة. بمجرد ندوس على الدواسة لمبة الهيتر بتنور. أول ما تفصل يبقى تمت عملية اللحام. كده تمت عملية اللحام. هذا عندنا هو عرض الكيس، عرض اللحام الكيس، وادي المنتج بتاعنا. مفيش أي تسريب بالمنتج، جودة اللحام عالية جدا. ماكينة لحام دواسة قدم موديل 308 مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح المهندس محمود فرغلي تحت إشراف إدارة المهندس أحمد حسن، مدير فرع مدينة نصر.